بتديله الديناصور وبتطلب منه إنه هو اللي يتخلص منه بنفسه، وساعتها يار بياخد الديناصور وبيحاول إنه يرميه من فوق الشجرة، ولكنه قبل ما يعمل كده بيبص عليه وبيتعاطف معاه وما بيكونش هو كمان قادر إنه يتخلص منه. وفي الوقت ده بتيجي بلاي وبتقوله إنهم لازم يحتفظوا بيه ويخلوا بالهم منه، وإنهم هيعلموه إزاي يعيش زيهم علشان يكون ديناصور نباتي. وفعلا بلاي بتعمل كده وبتربيه وسط أولادها وبتهتم بيه، وبتقرر إنها تسميه ألادار. وبعد فترة طويلة بنشوف ديناصور عملاق وهو بيهاجم 3 قرود صغيرين، واللي بيفضل يجري وراهم لحد ما بيمسك واحد منهم وبياكله، وبيقدر إنه يحاصر القردين التانيين. وفي الوقت ده بنكتشف إن الديناصور ده هو ألادار، وبيطلع إنه ما كلش القرد ولا حاجة، وإنه كان بيلعب مع القرود الصغيرة مش أكتر. وبيفضلوا كلهم يلعبوا مع بعض وهم فرحانين جدا. وفي الوقت ده بتيجي بلاي وبتفضل تراقبهم من بعيد، وبيظهر عليها إنها فرحانة جدا بألادار، واللي بتروح له وبتعرفه إن موسم التنادي على القطيع، وبيقول لهم إنهم لازم يستنوا أصدقائه وإنهم ممكن في مرة يكونوا هم اللي مكانهم. فبيتعصب كرون جدا وبيهاجم ألادار وبيوقعه على الأرض، وبيهدده إنه هيقتله لو حاول يتدخل مرة تانية. وبيمنع نيرا من إنها تساعد ألادار وبياخدها وبيمشي. فبيقوم ألادار بسرعة وبيروح علشان يحذر أصدقائه، وبيقول لهم إن ديناصورات الكارنوتورس المتوحشة قريبين جدا منهم. وبينطلق ألادار هو وأصدقائه علشان يهربوا بسرعة. وبالليل بنشوف ديناصورات الكارنوتورس المتوحشة بعد ما وصلت للمكان اللي القطيع كان موجود فيه، وبيروحوا يشربوا من المية وبيستعدوا علشان يكملوا طريقهم. وفي مكان تاني بنشوف ألادار وأصدقائه وهم ماشيين لوحدهم، ولأنهم بطاء جدا بيكون القطيع بعيد جدا عنهم، واللي بيتخضوا لما بيسمعوا صوت غريب خارج من الكهف اللي جنبهم. ولما ألادار بيجي يقرب من مصدر الصوت بيكتشف إنه بروتون، واللي بيظهر وهو مصاب ومش قادر يتحرك. فبيقرب ألادار منه وبيقرر إنه يساعده علشان ياخدوا معاهم، فبيقعوا بيهاجموهم. ولما ألادار بيجي ينقذ إيما ديناصورات الكارنوتورس المتوحشة بيهاجموه وبينقضوا عليه وبيكونوا خلاص على وشك إنهم يقتلوه. ولكن فجأة بيجي بروتون وبيدافع عنه، وبيأمر ألادار إنه يهرب مع أصدقائه، وبيعرفوا إنه هو هيحاول يشتت ديناصورات الكارنوتورس المتوحشة. وفعلا ألادار بيهرب مع أصدقائه وبيجروا جوه الكهف. ولما بروتون ما بيلاقيش حل بيروح يخبط في صخرة، وده علشان يفصل ما بين أصدقائه وما بين ديناصورات الكارنوتورس المتوحشة. وبينهار الكهف وبتقع الصخور على بروتون وديناصورات الكارنوتورس المتوحشة. وساعتها بروتون بيكون قرر إنه يضحي بنفسه علشان الباقي يعيش، وبكده بيكون بروتون اختار إنه يموت ولكن وهو بطل. وبعد ما الكهف بينهار ألادار بيروح لبروتون اللي بيكون للأسف خلاص مات، فبيحزن ألادار جدا عليه. وفجأة بيلاحظ إن حد من ديناصورات الكارنوتورس المتوحشة لسه عايش، وبيقرر إنه ياخد أصدقائه ويهرب بسرعة. ومن ناحية تانية بنشوف ديناصور الكارنوتورس المتوحش وهو